السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم صبايا؟ شو أخباركم؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة يا رب يا كريم. اليوم رح أفرجيكم شغلة سهلة جدا، رح أعملها من مكونين فقط. المكون الأول دجاج، بتغسليه بتنشفيه بتنظفيه كتير منيح وبتنشفيه وبتتركيه. والشي الثاني هو خلطة الزيتون اللي أنا عملتها. كنتوا مرة سألتوني كيف بنعمل الزيتون، الدجاج بالزيتون، بخلطة الزيتون اللي أنا كنت عملتها بفيديو الفول السوداني، الرز بالفول السوداني موجود بالقناة. okay، وعملت فرحت عملت لكم خلطة الزيتون برضو، حتلاقوا الفيديو موجود بالقناة. وهلا رح أعمل لكم الدجاج مع خلطة الزيتون. نبلش، ما بدها اي شيء، هلا بتشوفوا كيف. هيك زي ما انتم شفتوا، بس بنحط الدجاج، بنحط فوق الزيتون خلطة الزيتون وبنخلط، ولا بنحتاج ملح ولا بنحتاج، اخلطي كتير هيك منيح، هيك اعمليها، ايوه انه يتدخل كله ببعض. ولا بنحتاج ملح ولا بنحتاج بهارات ولا بدنا اي شيء. وهاي المي اللي حطيتها هي المي اللي طلعت لنا من لما صفينا الزيتون. قلت لكم فيكم تحطوها بالفريزر بمكعبات وتستخدموها مع السلطة، بصير تحطوا كل ما بدكم تعملوا سلطة بتحطوا مكعب، بتستعملوها مع السلطة، بتستعملوها مع الرز، بتستعملوها هيك مع الدجاج، اللي بيريحكم. ما في شيء بينكب ولا في شيء بيترمى. شايفين ما ابسطها وما اسهلها؟ هيك خلطنا وخلصنا كثير منيح. بنتركها، بدك حبيتي تتركيها ساعتين بتتركيها، حبيتي تتركيها ساعة بتتركيها، ما حبيتي تتركيها غلفي وحطي بها الفرن واستودعيها الله الذي لا تضيع ودائعه وبس. وبننطر لغاية لحتى تستوي، تستوي كثير يعني حسب انت كيف بتحبي سوى الدجاج. يعني انا مثلا بحب انه بعد الغليان احسب له ساعة ونص، ولو قعد ساعتين ما بيفرق عندي. انا بحب الدجاج كثير يكون عفوا، بحب الدجاج كثير يكون مهدي على الاخر. وبالاخر اخر شيء بس اخلص بفرجيكم كيف رح تطلع. وطبعا رح اكشف عليها بعد ساعة ونص من الغليان واخليها عشان تتحمر، ماشي؟ ورح افرجيكم بالنهاية كيف رح تطلع. وهيك شفتوا كيف بعد ما طلعناها من الفرن، كنا محمرينها طبعا، هياها. شوفوا المنظر كيف بيشهي عن جد، والريحة خرافية، شي كتير طيب عن جد، شي بيستاهل يعني. هلا خلينا نشوف من جوا، يعني نشوف الطعم معاكم. هي زي ما انتم شايفينها، زي ما انتم شايفين لا حطينا بهارات ولا حطينا ملح ولا حطينا شي ولا زيت، لانه في already على الهاي زيت. شايفين قديش دايبه؟ شايفين؟ شايفين؟ تعال سيف دوق قولي رايك، ولا سخنة؟ جودي. جودي تعالي جودي دوقي، ولا سخنة؟ جودي ما بتحب بتحبش الدجاج كثير، خضار بس. تعال خلي سيف يدوق. تعال سيف دوق، انفخ انفخ. قرب قرب، تنفخ ولا سخنة كثير؟ انفخ عليها دوقها، يلا يلا. شو بدنا نسألك، شو رأيك بس تخلص؟ شو رأيك، طيبة ولا مش طيبة؟ طيبة. يسعدو، علي صوتك شوي عشان يطلع صوتك بالفيديو. طيبة ولا مش طيبة؟ طيبة. طيبة، يسعدو، صحتين، ألف صحة. تسلم ايديك. طيبة. الله يعني. الله يسعده، الله يسعده يا رب. يلا هلا بقول لكم اخر شيء، جربوها وجربوا خلطة الزيتون كثير طيبة. ويسعد صباحكم ويسعد مساكم ويسعد كل اوقاتكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.